السلام، مرحبا بكم على قناة ما عندنا ما يدار. اليوم نخرجوا الشارع المغربي ونسولوا الناس كيفاش غادي يدوزوا السنة الجديده. اول حاجه، خشى هذا الحوار هذا فيه شي عمر ولا غا فابور؟ بغينا نعرفوا شنو هو الحلم ديالك في هذه السنة الجديده. انا اختي بغيت من المغاربة يتابوناو عندي في la chaîne YouTube. بحال دابا انا اختي انا كندير روتيني اليومي والمغاربة ما بغاوش يدعموني، كيدعموها البران. انت كشاب، شنو هي احلامك وطموحاتك لهاد السنة الجديده؟ محقور اختي، والله تا محقور. كيشوفوني بحال هكا كل cicatrices، ما كيبغيوش يخدموني. انا مبغيتش والو، بغيت شي كوبرا وشي لاكوست اختي. سلام حاجه، شنو هو الحلم ديالك في هذه السنة الجديده؟ بنيتي، انا بغيت والو، بغيت نزور غير المقام ديال النبي عليه الصلاة والسلام. شنو تبغي تقولي للمغاربة من هذا اللقاء الجميل مع قناة ما عندنا ما يدار؟ بغيت نقول لكم انا مشاركة في ملكه جمال كعب الغزال، بغيتكم كاملين تصوتوا عليا الرقم 96 95. بغيناك تقولي لنا شنو هو الحلم ديالك في هذه السنة الجديدة وشنو بغيتي من هذه السنة الجديده. اختي، في هذه السنة بغيت نقول بخلا ما تزربش، زربونا ماتو. مال اخونا، اش ناقصني؟ ها اختي، حنا حلوتنا هي رفيستنا، هي الحيدوزه، رفيسه بالدجاج البلدي. وداعا يا عام لن نتزوج فيه، اهلا بعام لن نتزوج فيه ايضا. شنو بغيتي من هذه السنة الجديده؟ لا اختي، حرام، ما كنحتفلش بال bonne année حنايا. قول لي اختي، دخل لدار تروح عندي السيمانة فيها الشهر نشد الاولى. اختي، انا بغيت نوجه message لصاحبتي، انت فين غادي بدل فين؟ اختي، راني كنعاني في صمت، انا بغيت غير شي كردادي يصرف عليا. من تبغي توجهي تحية الحاجه؟ نوجه تحية لاختي المليكه وبنات عمي فاطمة والطاهره وعيشه، الله يدخل عليهم الصحة والسلامه. بغيت من المغاربة يدعموا لي المدام، راه كديروا شي اليومي، دخلوا عندنا القناه، كتهزوها بالبراني ولا بالكم ما كتهزوش بيهم.